أقول لهم: بينما كان المهلب بن أبي صفرة وهو قائد إسلامي عظيم يوازي في براعته وشجاعته سيدنا خالد رضي الله تعالى عنه، بينما كان يسير على فرسه، يركب على فرسه ويسير بخيلاء، وقد انتصر في إحدى المعارك العظيمة من تاريخ المسلمين، رآه أحد التابعين واسمه عبد الله بن الشخير وهو يجلس تحت شجرة، نظر إليه فخاف من مشيته. وكان المهلب بن أبي صفرة قائد من يعني قواد المسلمين الذين يعني لم ينجب التاريخ أمثالهم. مع ذلك أنه عبد الله بن الشخير قال له: ويحك، هذه مشية لا يحبها الله ورسوله. عندما رآه يمشي متبخترا، يعني يمشي ايش واضح بفرح وبطر، فالتفت إليه فقال: أولا تعرفني؟ لا يكون هذا شيء جند من جنود اللي يعني ما بيعرفوا من هذا القائد شو اسمه وشو مكانه وشو دوره. فقال له: بلى أعرفك، أولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة وأنت تحمل فيما بينهما العذرة. أنا هذا اللي بعرف عنك، فإذا أجرى الله سبحانه وتعالى النصر على يديك فهذا بفضل الله، فإذا كان عندك شجاعة فهذا بفضل الله، وإذا كان عندك فهذا بفضل الله. فأنا أعرفك حقيقة، أولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة، والله لو لم يدفنوك يعني لهرب الناس من رائحتك مسيرة كذا وكذا، وأنت تحمل فيما بينهما العذرة تأكل. على إيش هذا؟ قال: طبعا أنا هاي مقدمة الدرس. فترك مشيته هذه لما كانوا يسمعوا النصيحة، يسمعوا الموعظة ويتأثروا فيها.